بما أنك بتحب القراية، شو أكثر رواية بتحبها؟ الثلاثية للأستاذ نجيب محفوظ. ممكن تحكي لنا ملخص عن الرواية على إنه إحنا المنتجين وتقنعنا فيها؟ الرواية بتتكلم عن الأب، علاقة الأب بأولاده. يعني كمثال ممكن هو بياكل هم يكونوا قاعدين جنبه بيتفرجوا فيه وهو بياكل، مستنيين يخلص، مع إنه ممكن يخلوهم يعني يجوا ياكلوا معاه يعني. طيب سامي، أنت قريت شيء عن الأدب العالم؟ أيوه، قريت الأخ والأعداء لدوستويفسكي. أنت بتقصد الأخوة كارامازوف، مش مهم، أنت ما قريتها بس أنت شفت الفيلم اللي انعمل عليها. لا أنا قريتها، بس قريتها زمان، لكن قريب شفت الفيلم، فعشان كده ممكن يعني أكون بس شوية لخبط. بقول لي عن إيش بتتكلم الرواية، فكرة عنها. كان برضو في مشاكل ما بين الأب وأولاده، لكن كانت المشاكل بخصوص القروش. لو طلبنا منك تلخص الرواية شو بتقول؟ مرض الصرع وكيفية التعامل معه. أنت المفروض تتحاكم على دراستك للسينما، هي الحكاية ناقصة. يمكن أن نتفهم غضب الأستاذ من الطالب المتحايل الذي على ما يبدو اكتفى بمشاهدة الأفلام المقتبسة من الروايات دون أن يطلع على هذه الأعمال الأدبية. يعلم الكثير من عشاق القراءة أن السينما غالباً ما تختزل الروايات وتغير قصصها لتجعلها مقبولة للمشاهد العادي، في حين يبرر محبو السينما ذلك قائلين: كيف يمكن أن تحول كتاباً من 1000 صفحة إلى فيلم مدته ساعتين فقط دون أن تختزل القصص وتغير حبكتها؟ أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن العلاقة المعقدة بين السينما والأدب. على عكس ما يتصوره الجميع، بدأت علاقة الأفلام بالأدب قبل السينما الناطقة بكثير. أول محاولة اقتباس عمل أدبي كانت في عام 1896 حين تم تقديم جزءاً من رواية تريلبي للروائي جورج دومورييه في مشهد لم تتجاوز مدته 45 ثانية. للأسف ضاع ذلك المشهد، لكن الرواية نفسها قدمت مرة أخرى كاملة في عام 1915 في فيلم صامت بلغت مدته 59 دقيقة. أوليفر تويست كانت من أكثر الروايات التي طرحت فكرة الاختلاف بين النسخة الأدبية والسينمائية. انتظر أوليفر حتى عام 1906 ليتم إنصافه سينمائياً في فيلم حمل عنوان A Modern Oliver Twist، لتصبح الشخصية سينمائية بامتياز، حيث حملت الأفلام المقتبسة من الرواية والتي بلغ عددها أكثر من 20 فيلماً اسم الصبي اليتيم في عناوينها، مقدماً كل منها وجهات نظر ومعالجات مختلفة، كان آخرها رؤية المخرج رومان بولانسكي عام 2005. You're not from these parts? Where are you from? I've been walking 7 days. بعد أن بدأت السينما بتصوير كل ما يمكن من أحداث ووقائع، انتقلت من التوثيق إلى القصص الخيالية لتجد في الأدب ضالتها. ولذلك استعان رائد السينما جورج ميلياس بأكثر من رواية للأديب الفرنسي جول فيرن ليصنع فيلمه رحلة إلى القمر. وحين تم اقتباس أليس إن وندرلاند للروائي لويس كارول ومعالجتها في فيلم سينمائي، لم يمنع ذلك أكثر من 20 مخرجاً من استثمار الرواية بأشكال مختلفة. وبالطبع حدث ولا حرج عن الأديب البريطاني شكسبير، الذي لم تترك له السينما مسرحية إلا وقدمتها بأكثر من معالجة،
وهو ما يمكن أن يحدث مستقبلا مع روايات هاري بوتر وكتب القصص المصورة والأبطال الخارقين، لنرى منها المزيد من النسخ بعد أن يمر الوقت وتتطور الإمكانيات السينمائية. May I stand on your shoulders? رواية The Count of Monte Cristo للأديب الفرنسي ألكسندر دوما كانت من أكثر الروايات حظاً مع السينما. قدمت النسخة الأولى في عام 1908 في فيلم صامت، ثم أنتج منها عشرات الأفلام بلغات مختلفة، من بينها فيلمان باللغة العربية للمخرج هنري بركات، أمير الانتقام عام 1950 وأمير الدهاء عام 1964. Take me down. Please take me down. Take me down. في عام 2002 أعادت شخصيات ألكسندر دوما إلى النور من جديد على يد المخرج كيفن رينولدز، وفي هذه القراءة للرواية نرى شخصية جاكوبو للمرة الأولى، مع أنه في النص الأصلي كان شخصية عابرة وليس جزءاً من القصة الرئيسية. لكنه هنا وفي هذا المشهد يظهر للمرة الأولى معلناً عن نفسه كخادم لإدموند دانتس، ليصبح صديقه المقرب وواحداً من الشخصيات الرئيسية في الفيلم. ولأن الرواية مكونة من 700 صفحة، فمن الوارد أن نجد شخصيات جديدة في معالجات لاحقة. Please. Stella, what do we do? Where they come? فيلم رير ويندو للمخرج ألفريد هيتشكوك مأخوذ من قصة قصيرة بعنوان It Had to Be Murder. لم يعتمد هيتشكوك على صفحات القصة ال40 فقط، بل على جريمتي قتل قرأ عنهما في الصحافة البريطانية وقعتا قبل صنع الفيلم بسنين طويلة، لكنهما ظلتا في ذاكرته. استلهم هيتشكوك مظهر القاتل من ملامح المنتج الشهير ديفيد أوسالزنيك بعد أن تعاونا في فيلم سابق واختلفا معا، فانتقم منه هيتشكوك وجعل القاتل يحاكي حركاته بدقة ويرتدي نظارة كنظارته، متأكدا أنه سيفلت بفعلته لأنه في النهاية يقدم نصا من عمل أدبي. جريمة متكاملة سينمائية لكنها خفيفة الظل، وارتكبها الكثيرون بعد هيتشكوك بالطبع. Hey, what's up? Nothing. ربما يعترض البعض على اعتبار القصص المصورة نوعاً من أنواع الأدب، لكن السينما تعاملت معها كمصدر أدبي، وصنعت عدداً كبيراً من الأفلام الناجحة جماهيرياً رغم مهاجمة النقاد لها. لكن المفاجأة كانت مع فيلم سكوت بيلغرام vs. The World الذي أعجب النقاد، لكنه فشل في تحقيق إيرادات تتخطى نصف ميزانيته البالغة $60 مليون. This is something I have to face. Myself. Solo round. قام المخرج إدغار ريت بتغيير نهاية الفيلم وجعلها سعيدة على عكس القصة الأصلية، لكنه قرر الاحتفاظ بنفس روح القصص المصورة باستخدام المونتاج السريع والمؤثرات البصرية مثل ظهور الأصوات في شكل مرسوم وخطوط تعبر عن اتجاه الحركة. ربما أسعد ذلك محبي القصة المصورة، لكنه لم يعجب جمهور السينما. Yeah, all right. Be good. Yeah. Hey. What happened? Oh, nothing. We just shot the shit. He's just a really nice guy. We're gonna get brunch next week. هناك أفلام عربية تم اقتباسها من روايات أجنبية، وفي المقابل هناك أفلام أجنبية تم اقتباسها من أعمال أدبية عربية. ظلت ألف ليلة وليلة مصدراً لأعمال سينمائية عديدة، وكان لحكاية لص بغداد فضل السبق في ذلك.
حيث تم تقديمها للمرة الأولى في فيلم صامت عام 1924 ثم في فيلم إنجليزي عام 1940. فاز ب3 جوائز أوسكار: الإخراج والتصوير والمؤثرات البصرية. حكاية سندباد كانت محظوظة أيضاً مع السينما العالمية، حيث قدمتها شركة كولومبيا في 3 أفلام بدأت من The Seventh Voyage of Sinbad عام 1958، والذي تم اختياره عام 2008 في مكتبة الكونغرس للحفظ في سجل الأفلام القومي للولايات المتحدة باعتباره من علامات السينما الأمريكية. أما حكاية علاء الدين والمصباح السحري فقد وجدت طريقها إلى السينما من خلال شركة ديزني مرتين، مرة في فيلمها الشهير للرسوم المتحركة عام 1992، وقد كان ولا يزال من أكثر أفلامها نجاحاً فنياً ونقدياً، وهو ما شجعها على إصدار نسخة حية منه مؤخراً. لعب بطولتها الممثل الكندي من أصل مصري مينا مسعود. أما ما قد يفاجئك فهو الفيلم المكسيكي ميداك آلي المقتبس من رواية زقاق المدق لنجيب محفوظ، لتدور أحداثه في العاصمة مكسيكو سيتي بدلاً من القاهرة، ولتقوم سلمى حايك بدور شادية. الفيلم ترشح لجائزة أفضل فيلم أجنبي في مهرجان الأوسكار لكنه لم يفز بالجائزة، غير أنه فاز بالعديد من الجوائز الدولية. والفيلم يعتبر واحداً من أفضل الأفلام المكسيكية في كل القوائم وترشيحات النقاد. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلاً وسهلاً. أهلا بيك. من فضلك عندك نسخة من فيلم زينب؟ فندم؟ فيلم زينب ما سمعت عنه قبل هيك؟ من أهم الأفلام في السينما العربية. حضرتك أنا عارفه طبعاً، بس حضرتك ممكن تلاقيه على اليوتيوب. ألاقيه على اليوتيوب؟ لما أنا ألاقيه على اليوتيوب أنتوا فاتحين المحل ليش؟ هو إحنا أي فيلم قبل سنة 95 إحنا بنعتبره قديم وما بنركزش معاه. بس تخلف. أنت لو رحت أي مكان محترم في العالم بيبيعوا أفلام بتلاقي عندهم أفلام القديمة. أنت بتبص لي كده ليش؟ بتقول رجال مخرف؟ لا، لا مؤاخذة، أنا كلامك معجب بيه جدا، ومن أحلامي أفتح ركن للأفلام الكلاسيكية. كلاسيكية وتعوج لسانك، كلاسيكية. قول أفلام قديمة وخلاص. نسميه ركن الأفلام القديمة والتراثية، كده أحسن؟ أنا مش مستريح لك. ها؟ تتريق علي؟ ها؟ للأسف جيل لا بيعرف بالتراث ولا بالتاريخ. أنا هطلب الفيلم مخصوص لحضرتك وأوصله لحد البيت ديليفري. المشكلة أنني ما أعرفش هل سأجد نسخة متاحة من الفيلم أم لا وسط الفوضى التي نعانيها في التعامل مع تراثنا السينمائي. عمنا محق في حديثه عن أهمية هذا الفيلم، ليس فقط لأنه ثاني أفلام السينما العربية، بل لأنه أول تعامل لها مع الأدب، حيث اعتمد على قصة للدكتور محمد حسين هيكل ليبدأ تزاوج بين السينما العربية والأدب العربي بشكل مثمر، لكنه ظل أقل من اللازم. قوم يا واد، قوم محمد، قوم يا واد، قوم لحسن أبوك جه. هل يمكن أن نتخيل تاريخ السينما العربية بدون روايات نجيب محفوظ وإحسان عبد القدوس ويوسف السباعي ويوسف إدريس؟ مع أن نقل هذه الروايات للسينما لم يكن موافقاً على الدوام، ولقي هجوماً كبيراً من النقاد لقيام المخرجين بتشويه الروايات لتحقيق نجاح مادي. لكن نجيب محفوظ اعترف في حوارات كثيرة بفضل السينما في نشر أدبه لشرائح كبيرة من الجمهور لم يكن سيصل إليها بالأدب وحده. في المقابل هناك مخرجون آخرون قدموا روايات مهمة في أعمال سينمائية ممتعة، وأطلقوا لأنفسهم حرية التصرف الفني في الروايات دون أن يغضبوا قرائها المحبين. مثلا فيلم الكتكات للمخرج داوود عبد السيد. يا معلم أنا أفهم القانون وأفهم حقوقي كويس جدا. الأرض ليوسف شاهين المأخوذ عن رواية عبد الرحمن الشرقاوي. الناس عايزة الأرض، والأرض عايزة المية، والمية عايزة واسطة، والواسطة عايزة سرايا، والسرايا عايزة طريق، والطريق عايز نهبة. بقايا صور لنبيل المالح المأخوذ عن رواية الأديب السوري حنا مينا. فيلم باب الشمس بجزئيه للمخرج يسري نصر الله عن رواية الكاتب اللبناني إلياس خوري. بدي أشوف ابني، وإذا مسكوك أنت بتعرف وين المغارة. الفيلم المغربي الخبز الحافي للمخرج رشيد بن حاج عن رواية محمد شكري المثيرة للجدل. بركي
في فترة الخمسينات والستينات ازدهر إقبال السينما العربية على الأدب العالمي إلى جوار الأدب العربي، فقدمت معالجات عربية لروايات من تأليف تولستوي ودوستويفسكي وفيكتور هيوغو وشكسبير في أفلام وصل نجاحها إلى مدى أنسى الجمهور اعتمادها على الروايات الأجنبية. انا اللي هراهنها على انك هتاخد 5 سنين اشغال شقه. تخسر. يا اخي قوم حس على ذنبك بقى. وبعد طول غياب عن الأدب استعادت السينما العربية علاقتها به عبر أفلام حققت نجاحا جماهيريا مثل عمارة يعقوبيان، تراب الماس، الفيل الأزرق ومولانا. ولعل الفيلم الأبرز هو فيلم المخرج السوداني أمجد أبو العلاء ستموت في العشرين، المقتبس من رواية الأديب السوداني حمور زيادة النوم عند قدمي الجبل، الذي حاز على جائزة أفضل عمل أول في مهرجان فينيسيا. في رواية To Kill a Mockingbird تتناول الكاتبة هاربر لي موضوع التفرقة العنصرية في المجتمع الأمريكي في فترة الثلاثينيات، وتحكي لنا روايتها من خلال طفل وطفلة يعيشان مع والدهما المحامي آتيكوس فينش بعد وفاة زوجته منذ سنوات. يتولى الأب مهمة الدفاع عن رجل أسود اتهم زورا باغتصابه لفتاة بيضاء، فتنقلب البلدة ضده ويتعرض أبناؤه للخطر. Do you remember him beating you about the face? حين ظهر الفيلم المأخوذ من الرواية سنة 1962 عزز الجدل السائد حول العنصرية في المجتمع الأمريكي، وساهم في زيادة ما حققته الرواية من نجاح حين تم نشرها بعد عامين من صدور الفيلم. I said, hey, Mr. Cunningham. How's your entitlement getting along? Don't you remember me, Mr. Cunningham? I'm Jean Louise Finch. سأقرأ عليكم سطورا قام بترجمتها توفيق الأسدي وأنتم تتابعون المشهد كما قدمه المخرج روبرت موليغان على الشاشة، تاركة لكم المقارنة. أغلقت عيني. كان القاضي تايلر يقرأ أصوات المقترعين: مذنب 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 مذنب. اختلست النظر إلى جيم، كانت يداه بيضاوين من شدة إمساكه بحاجز الشرفة، وكانت كتفاه تنتفضان، وكأن كل كلمة مذنب كانت عبارة عن طعنة تصيبه بينهما. كان القاضي تايلر يقول شيئا ما، كانت مطرقته في يده ولكنه لم يكن يستعملها. I'll go to see Helen first thing tomorrow morning. I told her not to be disappointed. We'd probably lose this one. Tom. شاهدت بغير وضوح آتيكوس وهو يدفع بأوراقه عن منضدته إلى داخل حقيبة يده. أغلقها، توجه نحو كاتب المحكمة وقال له شيئا ما، ثم أومأ برأسه للسيد جيلمر، ثم توجه نحو توم روبنسون وهمس له بشيء ما. كان آتيكوس يضع يده على كتف توم حين همس له. تناول آتيكوس جاكيتته من ظهر الكرسي ووضعها على كتفيه، ثم غادر القاعة، ولكن ليس من المخرج المعتاد. ربما كان يريد الذهاب إلى البيت من أقصر طريق، لأنه كان يمشي بسرعة عبر الممشى الأوسط متجها نحو المخرج الجنوبي. لاحقت بنظري أعلى رأسه وهو يشق طريقه نحو الباب، لم ينظر إلى الأعلى. جربوا هذه الحيلة مع رواياتكم المفضلة لو تم تحويلها إلى أفلام سينمائية، وقارنوا بين ما أنجزه الكاتب على الورق من خيال وما قدمه المخرج على الشاشة، وأخبروني عن النتيجة. الدكتور أمير تاج السر، أهلا وسهلا فيك معنا اليوم. أهلا وسهلا، شكرا جزيلا، أنا سعيد بكم. حضرتك كاتب وبرصيدك الكثير من الروايات. دكتور، نحن عنا مشاهد من أفلام مأخوذة من روايات، حابين نستعرضها عليك وتعطينا رأيك فيها. دكتور، هذا مشهد من فيلم لايف اوف باي المأخوذ من رواية للكاتب يان مارتل. قرأت الرواية؟ إيه طبعا، أنا قرأت الرواية وشفت الفيلم. شو تعليقك؟ الرواية عمل ثقيل يعني ضخم، وبعدين في تفاصيل دقيقة جدا جدا جدا، يعني في تفاصيل كثير أحيانا تكون مملة حتى. لكن كاتب السيناريو
اقتصر الوصف ده في بعض في مشاهد قليلة، وبرضه أنا بعتبره نجح، يعني استخدم أداء أخرى ونجح. بقيت أشياء بسيطة جدا اللي هي صعب وصفها، اللي هي زي ما بقول دائما المشاعر الداخلية، لحظة الخوف والرعب، يعني الوجه ما بيقدر يعبر عنها أبدا زي ما تعبر عنها النفس الداخلية، التفكير في المستقبل. يعني واحد وجد نفسه فجأة مع حيوانات في محيط بلا أي حاجة، بيفكر بعد كده في المستقبل، وهل حيغرق، هل حينجو، هل كذا. يعني فينا نقول إنه الفيلم كان على قدر نجاح الرواية. هي كان ناجح، أنا بعتبره فيلم ناجح جدا. في ناس بتقرا الرواية وبترجع بتروح بتحضر الفيلم بس لتعمل مقارنة بيناتهم. نعم. برأيك هيدي المقارنة عادة منصفة للفيلم؟ لا، لأنه هو القارئ زي ده راح يبحث في أدوات أخرى عن الأداة الأصلية. بعدين الخيال الروائي غير الخيال السينمائي، يعني فياخذ السيناريست روايتي ويحولها. لابد من بهارات جديدة، لازم بهارات جديدة. يعني لا يجي حد يحتج يقول يعني من الكتاب انه النص الفيلم يتقدم ده مش كتابي، مش قصتي، لا هي قصتك لكن ببهارات اخرى، برؤيه اخرى. طيب دكتور، حضرتك من رواياتك اللي نشرتها كمان كان في محاولات لانه تصير سيناريو. انا كنت اشتغل في قسم الجراحه في مستشفى بورسودان، وجيء لنا بلاجئه اريتريه كانت مطعونه يعني بسكين، وكانت سيده جميله جدا، فيبدو انه سقط في عشقها الكثيرون يعني. فاحد الغيورين طعنها بسكين، ونحن كنا نشتغل في الجراحه، لم نستطع انقاذها وماتت. هذه القصه معتمده على الوصف، معظم الصفحات هي عن وصف شعري، صعب جدا تحويل مشهد. يعني لو تسمحي لي اقرا فقره طبعا اكيد تناقشت فيها مع الكاتب السيناريو مثلا في الروايه دي، اتناقشنا في حته زي دي. كم عاشقه للزهره البيضاء اللي هي أبابة، اسمها أبابة هي الزهره بطلة الروايه. كانت الاجابه شركا حقيقيا، فمنذ ان بذرت بايعه الشاي الصبيه الهاربه من نار الحرب في إريتريا رونقها في موقف باصات السفر، اختل توازن الاشياء بشكل مخيف. كبر الصبيان فجاه في افكارهم ونبضات قلوبهم ليعشقوا، وصغر المسنون المتوافرون أو العابرون في أفكارهم ووجوههم ونبضات قلوبهم فجأة أيضا ليعشقوا. كيف مثلا تصور حتة زي دي؟ الاستعارات والتشابيه أيوة صعب تصور إن واحد كبر فجأة عشان يعشق، هو مراهق مثلا، أو رجل مسن صغر فجأة عشان يعشق. أكون صريح معاك، يعني هو صح، يعني أنا شوية ضعيف في القراية، فعشان كده يعني بعتمد دائما على السينما والحاجات. أنت أكيد بتسمع عن روميو وجولييت. أيوة أكيد، مش للدرجة دي يعني، مسرحية شكسبير. بدنا إياك تتخيل أنك رح تقدم معالجة للمسرحية بنهاية مختلفة. تفضل ادهشنا. ممكن مثلا نقول جولييت لما شربت السم عشان تنتحر، السم اشتريته من تاجر ما أمين، فالسم كان مغشوش، فبدل ما تموت بس هو أغمى عليها، ولما الروميو جاء عشان يهزها كده صحت معاه، فقام يتزوجها، وتكون دي نهاية واقعية جدا. طالما تستمر السينما في الاعتماد على الأدب لصناعة المزيد من الأفلام، سيظل هناك قراء تغضبهم النتيجة. في عام 2019 كان هناك 29 فيلما في هوليوود مقتبسا من أعمال أدبية، بعضها قديم يعاد إنتاجه مثل رواية بات سيمتري للكاتب الشهير ستيفن كينغ، وبعضها انتقل من قائمة الأكثر مبيعا إلى الشاشة. ومع كل كتاب يجد طريقه إلى الشاشة تطرح من جديد نفس الأسئلة: هل كان الفيلم أميناً مع الكتاب؟ هل أضاف إليها ما انتقص منه؟ وأيهما أفضل، الفيلم أم الكتاب؟ أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. طيب يا ستي، تحبي تقرأي أدب